ألم نجعل له ألم نجعل له عينين عينين ولسانا ولسانا وشفتين وشفتين وهديناه النجدين وهديناهم وجدين وهديناه النجدين نجدين نجدين فلاقتحم فلاقتحم العقبة العقبة जी काफ के ऊपर जबर को वाज़ेह करना है عقبة عقبة وما أدراك وما أدراك ما العقبة ما العقبة فك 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 رقبة رقبة أو إطعام أو إطعام في يوم ذي في يوم ذي مسغبة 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 يتيما ذا مقربة مكي يتيما ذا مقربة دي. أو مسكينا أو مسكينا ذا متربة ذا متربة ता को बिल्कुल साइलेंट करें साकिन करें हिलाना नहीं है आवाज को मतरबा متربة ثم كان من الذين ثم كان من الذين آمنوا آمنوا وتواصوا تواصوا بالصبر بالصبر وتواصوا وتواصوا بالمرحمة بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا والذين كفروا
بآياتنا بآياتنا هم أصحاب المشأمة هم أصحاب المشأمة عليهم عليهم نار مؤصدة نار مؤصدة